باقي الراتب. هلهولة باقي الراتب. ايش؟ شنو هالهوسه؟ يلا كلها تصيح بات وفضوا لي هالمظاهرات. لن ترعبونا، لن تخيفوننا، لا صوت يعلو على صوت الشعب. الله، الوطن، الراتب. هلهولة للباقي الراتب، هلهولة للباقي الراتب، هلهولة للباقي بابا الراتب. اوقف اوقف اوقف. لك بابا، احنا وياكم من منطلق ديمقراطي متاثر بالجو اللا ارادي للشفافيه من اجل الوصول والارتقاء باعلى درجات الاحترافية في ادارة الدولة، واليوم سنقوم باجراء ممارسة ديمقراطية مع السيد المسؤول. افتهمتوا شيء؟ لا. وانا هم كل شيء ما افتهمت. لك من المتحدث الرسمي باسمكم؟ اني. لك بابا، انت موظف؟ لا. انت متقاعد؟ لا. يعني انت ملطلطول؟ يعني شنو هاي؟ يعني ملطلط يريد يشوف المسؤول. تعال انزل، تعال ابويا تعال، هسه خليك تلتقي بالسيد المسؤول، هسه نضبط لك امورك، تعال تفضل وياي، فوت، امشي خل ارتب لك امورك. نيابة عنكم راح اوصل صوتي، اليوم اريد اوصل صوتي اني. تعال حبيبي، هسه يوصل صوتك ابويا، صدق كذي. تعال تفضل، تفضل جوا حبيبي. يعني انت صاير لي جيفاره وقاعد تهتف بكل حرارة، لكن اليوم اخليك ما تهتف بعد وراح اغني لك جورعد. وش عندك؟ وش عندك؟ ايش عندك تهتف ببابي ما عندكم بيت؟ شم شم مق مق شم شم مق مق. أيوة، شم أيوة. شق شق شم. أيوة. شم شق. خلاص خلاص، بعد هز دق ارقص. سيدي، احنا محميين بقانون المتظاهرين. وانا ايش قايل لك حبيبي؟ لك اني كله ديمقراطية، لك اني اعرق ديمقراطية، اخرخر ديمقراطية، لك اني شفاف، لك هالقد ما شفاف بالشارع من نمشي ما انشاف. وتعال نحكي بالقانون، انت ماخذ موافقة باقامة هاي التظاهرة؟ سيدي ابو زيد. وحتى لا ماخذ، لك انا ضابط ومن حق الديمقراطي الغي هاي المظاهرة والغي وجودكم اصلا. سيد العدوان الممارسة الديمقراطية. لك انت تريد ديمقراطية، اليوم قلبت شهرتك علي، لك تريد حقوق الانسان، اليوم اتيهك بلا عنوان. زين سيدي، واذا اريد عدالة؟ اذا تريد عدالة اوقف، اذا تريد عدالة اشيلك واشمرك بالزباله. تعال تعال، انت مو تريد واحد يوصل صوتك؟ اي سيدي، اريد اوصل صوتي. لك اليوم اقلبك علي الحجار واوصل صوتك السابع جار. تعال كل هراويك. لا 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 سيدي، لا لا سيدي، لا. ديمقراطية ديمقراطية. لا يا ظالم، لا لا. ديمقراطية. يلا قوم قوم، راوي الديمقراطية جماعتك، قم لك قم قم. يلا حبيبي بالديمقراطية. نشاق راتبنا يكفي، نشاق راتبنا يكفي، نشاق راتبنا يكفي. خلاص خلاص، شوفوا انتم من حقكم الديمقراطي انه تتظاهرون، واحنا من حقنا الديمقراطي نرد عليكم. اكو واحد بعد من عندكم يريد يقابل السيد المسؤول؟ لك اني العب حديد وافض المظاهرة بتكعيد. الله.